سلام البنات، كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير وبأحوال جيدة إن شاء الله، ومرحبا بكم. الفيديو ديال اليوم غادي ندير معكم واحد الجولة خفيفة ظريفة في المحل ديال تيدي. كما وعدتكم في الفيديو السابق ديال المحل ديال تيدي، قلت لكم إن شاء الله واحد السيمانة ولا 15 يوم ونعاود ندير لكم واحد الجولة خفيفة في تيدي باش نشوفوا الجديد. مع قلت لكم الصراحة كل 15 يوم ولا سيمانة كيجيبوا الجديد، يعني كيدخلوا حويجات جدادين. بالنسبه لهاد البلاصه هادي راه دايرينها خاصه غير بالديكورات كما كتشاهدوا معايا. الصراحه انا كندخل لتيدي كندوخ عندهم الصراحه داكشي زوين غزال، اثمنه مناسبه جد مناسبه، يعني اثمنه كتكون في المحل ديالها. بالنسبه للثمن ديال كل حاجه كما كتشاهدوا معايا هنا راه شكيلات ديكورات المنزل ديالنا بصفه يعني عامه. الورد يعني الصراحه شكيلات غزالين انواع مختلفه. وهاد الجهه هادي كما سبق ليا وذكرت لكم انهم كيبيعوا حتى الحوايج بحال دابا هاد الجهه هادي راهم دايرين جهه ديال التقاشر البانطوفات الديكورات، يعني الصراحه غزال. شوفوا هاد الديكور هذا حمقني يا البنات، داير 4 5 اورو. عرفتي غزال البنات كيبان بحال يعني الديكور ديالو او المنظر ديالو بحال فعلا نيت هذاك الورد حقيقي، يعني ماشي ديال بلاستيك. شوفوا هذا حتى هو تقريبا داير شي 3 اورو 50، يعني كيبان بحال راه هاد النبته هذه حقيقيه وهو راه غير ديال البلاستيك. صافي كما قلت لكم. وهنا لتحت كاين هاد الجهه هذه ديال التقاشر، هادو دايرين اورو. صراحة رطبين فيهم يعني الانواع والاشكال، يعني بطبيعه الحال اللون تبغيو اللون تختاروا اللي بغيتو. كاينين هاد البانطوفات هادو كما كتشاهدوا معايا، الصراحه زوينين دايرين 5 اورو رطبين ومقطنين من الداخل حتى هما فيهم اللوينات. هادو البانطوفات ديال يعني النساء. كاينين كذلك البانطوفات ديال الوليدات الصغار، كاينين البانطوفات ديال الرجال. هنا التقاشر كما كتشاهدوا معايا لتحت البانطوفات ديال الرجال. هنايا كاينين كذلك التقاشر الاشكال والانواع كما كتشاهدوا معايا. هادو راه دايرين 6 اورو. هاد التقاشر طوالين ومقطنين البنات من الداخل، سخانين في البرد غزالين انا حمقوني. فيهم حتى هما اللوينات كما كتشاهدوا معايا. بانطوفات البنات فيهم الاشكال والانواع وكذلك الثمن مختلف. كاينين هنا التقاشر هادو فيهم 10، يعني 10 ديال التقاشر تقريبا دايرين شي 4 اورو 50. هادو ديال الرجال وديال العيالات، كاينين ديال الرجال وكاينين ديال العيالات، وكذلك كاينين حتى ديال الوليدات الصغار. وكاينين في الانواع وفي الالوان بحال هنا دايرين يعني الكحل والابيض والكري. هادو ديال الوليدات الصغار حتى هما فيهم الاشكال والانواع. صراحه كما قلت لكم عندهم كل شيء مختلف، كل شيء عندهم اثمنه مختلفه يعني واثمنه مناسبه جدا. كما كتشاهدوا معايا هنا هاد الديكورات ديال الشمع اللي الكيسه اللي كنديروا فيهم الشمع. المنظر ديالهم راقي وغزال كيحمق. انا قلت لكم كندخل تيدي كندوخ وكنحماق. صراحه عجبوني هاد الديكور ديال هاد الشميعات. هادو هما 3. كاينين هادو اللي غير وحده الشكل ديالهم كما كتشاهدوا معايا كيجي على هاد المنظر هذا غزال البنات. كتحطوا الشميعه الوسط وكتضويوها وكيبقاو كيعكس على هذيك المرايه، كيعطي واحد المنظر غزال بزاف. كاينه هذه اللي فيها غير وحده، وكاينه هذه اختها. ها نتوما غادي تشوفوها فيها 3، يعني شميعه لتحت والوسط والفوق. شكل المنظر ديالها غزال بزاف. كاينين هاد المينطات البنات اللي غزالين صراحه انا كيحمقوني، رطبين بزاف، يعني مينطات صغارين يعني خفافين. ويعني حتى في الثوب ديالها رطبه البنات، رطب بزاف. الثمن ديالهم حتى هو مختلف وفيهم يعني لي سامبل كما كتشاهدوا معايا. هادو اللي لتحت الفوق فيهم ديك الزواقه. كاينين كذلك المخدات ديالهم انا غادي نوريهم لكم هنا. كاينين هادو حتى هما ديال الناموسيه ولا ديال الفوتاي، حتى هما البنات رطبين غزالين. هادو دايرين تقريبا 14 اورو وفيهم الاشكال والانواع كما كتشاهدوا معايا. هاد الغوزيه هادي غوز بارد الشكل ديالها، واللي كيعجبني اكثر فيهم هما الرطوبيه ديالهم، مرطبين بزاف. كاين هاد الشكل هذا كذلك اللي في الكري كما كتشاهدوا معايا. راه الزواقه منها رطبين البنات رطبين. كاين هاد الشكل هذا حتى هو اللي غزال. شوفوا عرفتي رطبين البنات. هادو راه تقدروا تحطوهم هكا حتى فوق الفوتاي، لا عندكم الفوتاي ولا فوق الناموسيه. كاينين هاد المخدات قلت لكم حتى هما كيكونوا مواتين معاهم. رطبين البنات والثمن ديالهم كما قلت لكم مناسب جدا. وكل وحده والثمن ديالها على حسب الرطوبيه او على حسب الثوب ديالها كيفاش داير. هاد الشكل هذا حتى هو كما كتشاهدوا معايا حتى هو غزال بزاف.
صافي هادشي اللي كاين البنات في هاد الجهه هادي. ودابا غادي ندوز معكم للجهه اللي ضروري الا مشيت لتيدي خاصني نسبقها، هي الاولى. الجهه فين كاينين الماعنات. انا كنحماق على شي حاجه فيها الماعن. جابوا هاد البلاطوات جداد كما ديجا سبق لي وشاركت معاكم. البلاطوات اللي دخلوا الصراحه جابوا اشكال اخرى غزاله كتحمق. هادو البنات هاد البلاطوات اللي دايرين هاد الشكل هذا راه ديال الحديد، فيهم هاد الشكل هذا وفيهم هاد الشكل اللي بالقلوبه، وفيهم واحد الاشكال اخرى متنوعه. يعني كيبقى الاختيار راجع لكم الزوقه اللي عجباتكم، ولكن هما راه ديال الحديده البنات، يعني ماشي ديال البلاستيك. الشكل ديالهم غزال وزوينين بزاف. كاين كذلك هادو اللي ديجا وشاركتها معكم في الفيديو السابق، غير هما دخلوا هادو هما اللي جداد دابا. شويه غلاضين على الشكل الاول اللي وريتكم. هادو شويه غلاضين وتقالين، دايرين تقريبا 4 € 50. الصراحه كيحمقوا، غزالين، بلاطوات زوينين يعني انيقين، ونفس الوقت انهم يعني تقالين البنات ماشي دغيا يتهرسوا. كاين هاد الشكل هذا، وكاين الشكل الاخر هنا غادي نوريه لكم. يعني الزواقه مختلفه، الشكل عفوا مختلف، اما الزواقه راه نفس الزواقه غير الشكل ديالو هذا جاي بحال هكا داير بحال الورده. حتى هو داير 4 € 50. وراه كما قلت لكم البنات راه تقالين صراحه فنين غزالين. يعني في الاول كانوا قلت لكم جابوا هادو اللي ديجا وريتهم لكم، هما هادو شاركتهم معاكم، ولكن هاد المره ملي جيت لقيتهم جابوا هاد الشكل هذا. والبلاطوات الكبار اللي كنت مشيت ولقيتهم ما لقيتهمش، يعني بقاو غير هاد الصغارين. كاينين كذلك بغيت نوريكم البنات هاد الشكل ديال هاد ليمول ديال الحلوه، يعني ديال ليمول ديال لي مادلين. الصراحه راه دايرين فيهم التخفيض، دايرين ليهم 4 € 50 لحقاش بقاو غير هاد الجوج هادو. واحد الحاجه غادي نقولها لكم البنات بالنسبه لتيدي، راه الا بقات بحال هكا غير شي حاجه قليله راه كيديروا التخفيض. يعني في اي حاجه، في الحوايج لا في الماعن لا في اي حاجه عندهم، الا بقات كميه كما كنقولوا قليله وكيبغيو يدخلوا السلعه جديده راه كيديروا فيها التخفيض. بالنسبه لهاد الجهه هذه كما كتشاهدوا معايا كاينين هادو الشبيكات ديال الماعن صراحه فنين، حمقوني زوينين. كاين هاد الكحل، كاين هذاك البيض، وكذلك كاين هذا اللي كتحطيه في البلاكار ديالك ديري فيه المعالق، الفراشط، الماس، يعني كتنظم لك المطبخ ديالك. كاينين كذلك هاد الجبيبنات اللي دخلوهم جدادين. صراحه انا ديما فين ماش كنمشي كنلقاهم مدخلين شكيل ديال الجبيبنات غزالين. شوفوا راه دايره بحال وثقيله البنات، دايره بحال الشكل ديال شي طنجره صغيره، وهي راها يعني ديال جبيبينيه ديري فيها الصوبه ولا ديري فيها الحريره. كاين هذا الشكل هذا حتى هو غزال. المهم هادو راه ديجا وشاركتو معكم في الفيديو السابق. هاد الجبيبنات هادو فقط هما اللي دخلوا جداد. بالنسبه لهاد الجبيبنات اللي كنت ديجا وريتهم لكم راه جابوا ليهم الطبيصلات ديالهم البنات، هما هادو. كانوا داك النهار جابوا ليهم غير الكيسان ديالهم، وجابوا ليهم كذلك هادوك الجبيبنات ديالهم الصغيورين او الطبيصلات الصغيورين. ولكن هاد المره فاش جيت راه لقيتهم جابوا ليهم هاد الطبيصلات الكبار، يعني متوسط والكبير، وكذلك الالوان مختلفه. كاين اللي فاتح وكاين اللي يعني غامق بحال هذا دير 3 € 50، وهذاك الكبير تقريبا داير شي 4 € 50. المهم انا ما عقلتش الثمن ديالو بالضبط. داير 5 € 50. هذا كبير شويه على الاخر، هذاك متوسط. وتقالين البنات راه فاش هزيتهم انا راه تقالين بزاف بزاف. صافي. وكاين هاد اللي عجبوني اكثر كذلك دخلوهم هما هاد الطبيصلات هادو. كانوا اصلا كاينين ولكن كانوا نويعات اخرى، يعني اشكال اخرى. حتى هما راه كيجيبوا ليهم الجبيبنات ديالهم، كيجيبوا ليهم المغيرفات الصغيورين، كيجيبوا ليهم الطباصل الصغار، كيجيبوا الكيسان ديالهم. يعني كدي التستيفه ديالها كامله من الجبانيه من ولا الزلافه ديالها بالتبصيل. راح انا قلبت هنا بغيت نشوف الثمن ديالو، الساعه ما لقيتهمش دايرين الثمن، ولكن تقريبا غادي يكون واحد 6 € ولا 7 €. يعني هذا هو الماكسيموم ديالو. راه كما قلت لكم راه كيكونوا اثمنه مناسبه، يعني ما غاليينش بزاف، وراهم ديال يعني تقالين ديال البديع ديال يعني شي حاجه اللي زوينه. كاينين هاد الكيسان هادو اللي الصراحه حتى هما عجبوني الشكل ديالهم، وكما قلت لكم البنات راه تقالين. ديما الحاجه اللي كتكون ثقيله غليظه راه كيكون الثمن ديالها شويه زايد. كما كتشاهدوا معايا هاد القريعات هادو دايرين تقريبا شي 2 € 75. يعني كما قلت لكم كل حاجه والثمن ديالها على حسب النوعيه ديالها. هادو هما دوك الكيسان ديال هادوك الجبيبنات. صافي. وكاينين هادو ديال العطريه، ولا تقدروا ديروا فيهم داكشي ديال الكوفيتير ولا اي حاجه نتوما بغيتوها. كاينين هادو حتى هما حمقوني البنات. شوفوا هاد القريعات كبارين دايرين ليهم 12 €. وعندهم هذيك الحديده ديالها كتحطيها عليها على هذا الشكل هذا.
بالنسبه لهذا الشيء ديال القريعات هادو يلاه حتى هما جابوهم جدادين البنات، دخلوهم جدادين. هاد القريعات صراحه زوينين، ديال العطريه ولا ديال ديري فيهم الفواكه الجافه بحال اللوز، كاوكاو، الكركاع. تقدري ديري فيهم داكشي ديال الحمص، العدس. هادو راه دايرين 2 €85 الوحده. الصراحه راه ثقيله وغليظه ديالها، يعني ديك الغلاقه ديالها غليظه، عندها داك البلاستيك من الجناب باش كتسد وما كيدخلش ليها الهواء. صافي هنا دزت للجهه فين جايبين هادشي ديال الخشب، عفوا المعن او الاواني ديال الخشب. صراحه حمقوني هادو، جايبينهم جدادين، دايرين بحال الزلايف كبارين، دايرين 17 €، ولكن راه مزلجين من الداخل وهما ديال الخشب. كاين هذا اللي في البيض، وكاين هذاك الاخر اللي في الكري جاي بغى يولي كحل، وكاين هادو اللي كبارين. البنات راه دايرين بحال القصريات وهما شويه يعني مزلجين من الداخل كما كتشاهدوا معايا، ومن برا راه خشب قاصح. هادو تقريبا دايرين ليهم تقريبا شي 20 € على ما اظن. حتى هو فيه هاد اللون اللي بحال الكري، وفيه داك اللون الابيض. وكاينين هادو حتى انا كيعجبوني الصراحه، هادو القطاعات ديال الخشب، دايرين ليهم تقريبا حتى هما تقريبا شي 9 € الوحده، ولكن راها كبيره والثمن ديالها مناسب، ديال الخشب. وكاينين هادو جابوهم جدادين ديال الخبزه البنات، كما كتشاهدوا معايا الشكل ديالهم غزال. كتهزيها بحال هكا وكتحل وكتحطي الخبز ديالك ولا الكرواسه ولا اي حاجه بغيتي تخزنيها، وكتبقى شاده الرطوبه ديالها ديال الخشب. دايره حتى هي شي 14 € اللي دايره البنات. صراحه عجبتني، زوين شكل المنظر ديالها، تحطيها هكا وتديري فيها قلت لك الخبز، ديروا فيها اي حاجه شاطت ليكم. وكاين هذا الشكل هذا حتى هو عجبني البنات. هاد القطاعات هادو حمقوني، يعني بحالهم بحال الستيل ديال دوك البلاطوات الزواقه. جات يعني قطعه كبيره وصغيره ومعها الموس ديالها، كما كتشاهدوا معايا البنات راه دايره غير 6 €. الشكل ديالها غزال حلوه البنات في المنظر. كاينين كذلك هادو بوحدهم هكا دايرين بحال الرخامه بحال الزليجه، دايرين 2 € 50. وكاينه هاد الكبيره هادي راها كاينه لتحت، وبحال هاد الشكل هذا ها هو البنات كاين في هاد اللون هذا في الخضر. حتى هو فيه 2 قطاعات، وحده كبيره وحده صغيره، وفيه هاد الموس ديالو صغيوره على هاد الشكل هذا. حتى هو حلوه في المنظر والزواقه ديالها زوينه. وكاينه هذه حتى هي يعني قطعه دايره 3 € 50، غير هي شويه ثقيله على الاخرينات، دايره بحال الشكل ديال الرخامه البنات كما كتشاهدوا معايا الشكل يعني الزواقه ديالها. صافي. وكاينين بغيت نوري شحال من بنت سولتني على هادوك السوبيرات. صراحه كاينه واحد كما كنقولوا التستيفه كلها، يعني واحد الجهه غاديه كلها البنات سوبيرات. في المحل هذا ديال تيدي كلها سوبيرات، فيها الاشكال والانواع. هانتوما غتشوفوا معايا غادي نوريها لكم كلها، يعني كلها غاده كلها ديك التستيفه غاده هاد السوبيرات هادو اللي كيتسدوا بالغليق ديالهم. الزواقات مختلفين، اثمنه كذلك مختلفه، بحال هادي دايره 2 € 50، يعني كتسد مزيان كتغلق، يعني ما كيدخلش ليها الهواء. كاينين هادو صراحه شفتهم داخلين بزاف، هاد يعني دايرين بحال سوبيرات طوالين، كديري فيهم هكا راه دايره هذا داير 1 € 75، كديري فيهم حتى هما. تقدري ديري فيهم الماء، ولا الاكثريه كيجي فيهم هادشي ديال الشعريه سباكيتي، ديري فيهم مقارونيه العدس. وراه عندهم ديك القفاله من الفوق كتحل، يعني الا بغيتي تخوي تكبي منه كتحليها وتخوي. السوبيرات قلت لكم البنات عندهم الاشكال والانواع والالوان كذلك مختلفه. وهادو حتى هما راه هانتوما كتشاهدوا معايا في الشكال ديالهم والانواع ديالهم. هانتوما هاد هي القفاله ديالها من الفوق كتحل. هذا داير 2 € 75 لحقاش كبير، يعني الشكل ديالو الحجم ديالو كبير. كاينين حداها هما كاينين وحدين صغيورين. كاينه هاد السوبيره هادي اللي فيها هاد الفورشيط والموس ديالها، تقدر تصلح البنات للخراجات بحال هكا ديري فيها الماكله، ولا الوليدات كي كانوا كيقراو في المدرسه وكانوا كيديو معاهم الماكله. الشكل ديالهم زوين. وكاين هاد الشكل حتى هو الصراحه عجبني البنات غزال. هاد السوبيره اللي بالغلاقه يعني بالغلاقه ديالها داير 3 € 50، راه كبيره البنات. تقدروا ديروا فيه هكا العجينه ديالكم تخمار، ولا ديروا فيه السلطات وتسدوها وتخليوها في الثلاجه. الصراحه زوينه عجبتني، وفيه كما شفتوا معايا راه فيه داك اللون ديال الشفاف، وهذا اللي ما كيبانش. كاين هذا حتى هو انا غنوريكم القفاله ديالو هو من بعد ما حليته كيجي على هذا الشكل هذا، وكتسديه. الصراحه عجبني غزال بزاف، ديري فيه اي حاجه. وفيه كذلك مرقمينو، يعني فيه دوك الارقام ديال الليتر.
حتى هو زوينه البنات. صافي هنا دزت للجهه الاخرى فين كاين هادشي ديال الديكورات، كذلك ليكسيسوارات ديال الدار، ديكورات ديال المنزل ديالنا، الشمع. شوفوا هاد الوريدات البنات حمقوني، راه فيهم بحال الشكل ديال البريون، راشينو بالبريون، الشكل ديالو غزال. تقدري ديريه في اي بلاصه، داير 2 اورو و30 تقريبا. وغادي نوريكم هنا هاد الجهه كاينين فيها الكادرات، وغادي نوريكم هاد الجهه حاطين فيها هادشي ديال الاكسسوارات ديال الدار، بحال هادوك هاد اللمبات هادو، ولا هاد خلاص هادو حمقوني. هاد الكراسه البنات شوفوا فيهم هاد بحال الشكل ديال الموزون، كيتبدل اللون ديالو، يعني انت كتهزيه ولا كتهبطيه. هنايا انا كنهبط فيه هو راه كيتهز يعني كيكون لون مختلف بحال هذا في الضوغي، وملي كتهزي كتلقاي ان اللون ديالو يعني تحول لهذاك الفويني ديال بارد. كاين هذا ديال بحال الشكل ديال الثوب ديال الميبرا، يعني رطب بزاف. تقدروا البنات تحطوهم يعني في بيت الناس، ولا تحطوهم في الصاله، ولا تحطوهم في اي بلاصه نتوما كتعجبكم. وهاد الجهه الاخرى اللي مقابله معها بغيت نوريكم هاد الشكيلات ديال الروايح البنات اللي كنعطروا بهم المنزل ديالنا، بحال هذيك ديال السيترون، وهذه ديال الريحه ديال القرفه. كاينه الريحه كذلك ديال الخزامه. هما كاينين يعني شميعات في نفس الوقت، كاينين يعني بحال المركزات ديال الريحه معطر، كتوضعيه في اي بلاصه وكتعطيك الريحه الصراحه غزالين. وكاين هذا الشكل ديال الديكورات كذلك ديال المنزل، راه ديجا وشاركته معكم في الفيديو السابق. كنتمنى من كل قلبي الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. ما تنساونيش من اللايكات والتعليق ديالكم اللي ديما كتشجعوني بها، واللي اول مره كيشاهد الفيديو ديالي ما ينساش يدير اشتراك في القناه ويفعل كذلك الجرس باش ان شاء الله يوصلوا اي جديد حطيته في القناه. انا كنضرب لكم موعد ان شاء الله في الفيديو الجاي، والسلام عليكم.